السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اهلا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا فيديو جديد على القناة. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم، غادا نبارطاجي معكم واحد المعلومات اللي هي معلومات مهمة حول هاد التحاميل. ماشي بشرط تكون سميتها ايدول ولا هذا، مهم تحاميل فيهم الاندوميتاسين. يعني هاد التحاميل غادي نتكلموا عليهم شويه وغادي نشوفوهم واش فعلا كيزيدوا في الوزن، يعني واش فعلا نقدروا ناخذوهم او لا ما ناخذوهمش. كيف ما كتعرفوا في هاد الايام فكاين في القنوات بزاف الناس اللي كيسولوا على هاد التحاميل، كيديروا فيديوهات على التحاميل. شحال من واحد كيكتب لهم بانها كتزيد في المناطق الانثويه، بانها كتزيد في الوزن، بانها كتكبر، يعني كتزيد شويه في الوزن عند السيدات اللي كيبغيو يتزادوا في الوزن ديالهم. ولكن حنا غادي نشوفوا واش بصح نيت اشنو هي اصلا هاد الاندوميتاسين ولاش كتصلح واين وقيته كنديروها. كيف ما قلت لكم ماشي شرط هذاك ايدول كيف ما كتشوفوا 100 ملغ، فهذا غير سميه ديال الدواء، ولكن حنا غنهضروا على هذيك الكومبوزيسيون اللي فيها. اذا البنات تبعوا معايا الفيديو من الاول لاخر فيديو باش تعرفوا معلومات جد مهمه على هاد التحاميل. نبداو على بركه الله. اذا كيف ما شفتوا فهاد التحاميل فهما ايدول او لا غيرهم، اي تحاميل فيهم الاندوميتاسين، سواء ايدول سواء اندولون سواء اندوفارم، فكلهم هادو فيهم نفس الماده. ولكن انا ركزت على هاد القويلبات او هاد التحاميل لانهم هما اللي كيمشيو للصيدليات وكيبغيو يشريوهم بزاف، سورتو البنات اولا السيدات. اذا البنات فهاد الدواء اللي هو فيه واحد الماده اللي سميتها الاندوميتاسين، فهاد الدواء فهو بحال جميع الادويه كيتعتبر مضاد للالتهاب، يعني كيتستخدم في علاج ديال الالام. ملي كيكون عندنا واحد الالم الحاد وكيخفف لنا الاعراض، سواء الالم مثلا كيكون ديال التهاب المفاصل او الناس اللي عندهم المشكل ديال السياتيك، او كذلك نقدروا نعطيو الالتهاب اللي كيكون في العمود الفقري، فهو مضاد للالتهاب، يعني كيخفف علينا هذاك الالم وهذاك الحريق اللي كيكون عندنا في يعني في المفاصل ديالنا. وهذا البنات كذلك فهو ماشي يعني هذا الدواء فهو ماشي ملي كنديرو كيحيد لنا هذاك المشكل ديال الالم ديال المفاصل او لا كيكون عندنا الحريق ديال السياتيك او العمود الفقري، فهو كيخفف. يعني هاد بحالو بحال لي زونتي انفلاماتوار الاخرين، يعني بحال المضادات الالتهاب الاخرين، بحال اللي فيها الديكلوفيناك، بحال فولتارين، بحال جيفال، بحال ثاني اللي فيها الكيتوبروفين، بحال الشكل ديال البروفينيد، فهما كيخفوا هذاك الالم وكيحيدوا يعني كينقصوا شويه من هذاك الحريق. هاد الاندوميتاسين فهي كاينه في تحاميل، كاينه كذلك في حقن، يعني في البراوات، كتبقى على حساب الطبيب اشنو كيعطي، واش كيعطي حقن او لا كيعطي التحاميل، كتبقى على حساب لوردونونس او الوصفه ديال الطبيب اشنو كاتب فيها. هادو البنات ما كيتخداوش، يعني ما كيتعطاوش بلا ورقه ديال الطبيب، ومع ذلك فهما الناس كيعطيوهم بلا اوردونونس. هما البنات ماشي ديال يعني ماشي ديال الزياده ديال الوزن، فانا غنجيكم علاش ماشي الزياده ديال الوزن. فهما عباره على فهما كيحيدوا لنا كيخفوا لنا هذاك الالم اللي كيكون وكينقصوا لنا شويه من الالم. كاينين الناس اللي ما يقدروش البنات ياخذوا لهاد الاندوميتاسين، بحال الناس اللي عندهم الحساسيه من الاندوميتاسين، يعني عندهم الحساسيه من هذاك المكون اللي هو كاين في التحاميل. كذلك الناس اللي هما كبار في السن، يعني الناس اللي اجي راه ما يقدروش ياخذوا هاد الاندوميتاسين الا حتى كيشوفوا الطبيب ديالهم. كذلك الاطفال اللي عندهم اقل من 12 عام او اقل من 11 عام ما يقدروش ياخذوا هاد الاندوميتاسين، كذلك مع استشاره ديال الطبيب. المراه اللي كتكون حامل حتى هي سيرتو في الشهور الاولين ما تقدرش تاخذ هاد الاندوميتاسين، يعني دائما كتبقى استشاره ديال الطبيب هي الاولى، يعني الطبيب اللي كيقول لك اشنو غادي ديري. كذلك المراه اللي كترضع حتى هي ما تقدرش تاخذ هاد الاندوميتاسين. كذلك الناس اللي عندهم مشكل ديال ضغط الدم، اللي عندهم مشكل الطونسيون، اللي عندهم مشكل الكوليسترول، اللي عندهم مشكل ديال السكر،
داء السكري، يعني بزاف الناس ما يقدروش ياخذوا هذا الاندوميتاسين. كذلك الناس اللي عندهم اكتئاب وكيشربوا الدواء ديال الاكتئاب فممنوع عليهم هذا الاندوميتاسين. دائما خاصنا نرجعوا للطبيب ديالنا او لا الصيدليه باش يعطيونا معلومات، لان المعلومات عندهم كتكون صحيحه مليون في المية. كذلك البنات فاللي ما غياخذوش هاد الدواء، الناس اللي عندهم مشكل ديال تخثر الدم، الناس اللي كيشربوا الدواء ديال القلب، الناس كذلك اللي عندهم حساسيه ديال لاسبيرين، هاد الاندوميتاسين راه غيدير لهم حساسيه، غينفخ لهم العينين ديالهم، غيدير لهم بزاف يعني بزاف الاضرار او بزاف النتائج. من الاحسن ما ياخذوش. دابا حنا شفنا يعني الناس اللي ما غاديش ياخذوا هذا الاندوميتاسين، حنا غادي نشوفوا دابا شنو هما الاعراض الجانبيه اللي من بعد فاش كنديروا هذا الاندوميتاسين. تبعوا معايا البنات في هذه الاعراض الجانبيه، حيت هي اللي غنلقاو فيها واحد اللغز. اذا فمن بين الاثار او الاضرار الجانبيه، فهاد الدواء كيسبب لنا اول حاجه كيسبب لنا الحموضه، ثاني حاجه كيسبب لنا الاسهال. انا ماشي عند كاع الناس، ولكن كل واحد اشنو كيسبب ليه على حسب الجسم ديالو. كيتسبب لنا الحرقه ديال المعده، كذلك كيسبب لنا الم في الظهر ديالنا، كيسبب لنا اضطرابات في المعده، كيسبب لنا تساقط في الشعر، كيسبب لنا هذا كيتنفخ لنا الوجه ديالنا. اضيف الى ذلك، سمعوا لي البنات، فهاد يعني الاعراض الجانبيه ديال هاد الاندوميتاسين، اول حاجه كتنفخ لنا الوجه ديالنا، ثاني حاجه كتكبر لنا الثدي ديالنا، ثالث حاجه كدير زياده في الوزن. اذا هاد ثلاثه الحويجات هما اللي بسببهم الناس كيشريو هاد الاندوميتاسين. كيقول لك حكا راه كيزيد في الوزن، هو راه ماشي كيزيد في الوزن، بالعكس هو راه غير الاعراض ديالو والاضرار ديالو اللي كيكون يعني ناتجه عن هاد الدواء، فهو كيزيد لنا في الوزن ديالنا، كيكبر الثدي كيف ما قلت لكم، وكيكون الوجه ديالنا منفوخ بحال كيف ما كناخذوا هذوك لي كورتيكويد، كيف ما هضرت لكم هذوك النهار على الاوراديكسون وعلى الكوتيبريد، فحتى هو لا خديناه فهو كينفخ لنا الوجه ديالنا، ماشي كيزيد لنا في الوزن واحد الزياده صحيه. فهاد الزياده اللي كتكون في الوزن زياده ماشي صحيه. اون فوا كنحبسوا لهاد التريتمون، لان هاد الاندوميتاسين كتكون واحد التريتمون هما فيهم 10 ديال التحاميل. كيقول لك الطبيب غادا ديري واحد من الليل باش يتخفف عليك الحرق، من بعد غادا تحبسيهم او لا حتى ترجعي عند الطبيب. فهاديك 10 ايام اللي حنا كنديروا فيها هادوك التحاميل، نهار على نهار كيصبح الوجه ديالنا منفوخ، وكنحسوا بالثدي ديالنا حتى هو منفوخ لينا. ولكن اون فوا غنحبسوا هاد التريتمون عادي بان الوجه ديالنا غيرجع كيف ما كان، والثدي ديالنا حتى هي غادا تفش وغادا ترجع كيف ما كانت. اذا هنا البنات فكنتمنى تكونوا فهمتوا الفكره ولا فهمتوا الميساج اللي انا بغيت نوصلو لكم. يعني فالسيدات اللي كيمشيو للصيدليه او لا كيمشيو للمستشفى وكياخذوا هاد التحاميل اللي هي فيها الاندوميتاسين، كياخذوها على ود الزياده في الوزن، وهما ما عندهم حتى مشكل، يعني ما عندهم لا حريق، ما عندهم الم في المفاصل ديالهم، ما ضرهم ركبتهم، ما ضرهم العمود الفقري ديالهم، ما فيهم السياتيك، يعني بمعنى الاصح ما مراتش، ما فيهم حتى شي حاجه، وكياخذوا لهاد الاندوميتاسين، فهو غادي ينفخ لكم الوجه ديالكم، غادي ينفخ لكم الثدي ديالكم، غادي يزيدكم في الوزن. علاش؟ لانه كيفتح الشهيه، كتوليو كتاكلوا، ولكن اون فوا غادي تحبسوهم فغادي ترجعوا كيف ما كنتو. علاش؟ لانه ما يمكنش حياتكم كلها تبقاو تاخذوا الاندوميتاسين. اذا فهاد المعلومات اللي هي رايجه في القنوات بان هاد التحاميل كتزيد في الوزن، كتكبر الثدي، كتكبر، فهي معلومات خاطئه. ما فهمتش علاش كيحطوا شي حاجه اللي ماشي هي. البنات قراو، راه هاد الاندوميتاسين تقدروا ديروها غير في جوجل وغادي تقراو عليها كلشي، لاش كتصلح ولاش ما كتصلحش. فانا كيف ما قلت لكم فهي مضاد للالتهاب، كتخفف الالام وكتنقص علينا الحريق. اذا كنتمنى البنات هذا الفيديو انا درت لكم قصير لانه فيه معلومات خفيفه، لان البنات بصح نيت راه الصحه ديالنا، وما كاين مغلى من الصحه ديالنا. بغينا نزيدوا في الوزن، عطا الله باش نزيدوا في الوزن. كاينين يعني كاين الدواء اللي كيزيد في الوزن كيف ما حطيت لكم انا في القناه، كاين نيوغاكس، كاين ابينات، كاينين بزاف الادويه اللي كيزيدوا في الوزن. كذلك كنت قلت لكم تقدروا تاخذوا سيبرويبتادين بحال نيغافيت، بحال نيغابول، بحال بيرنابول، تاخذوها واحد المده وتبداو تحبسوها او لو تبداو تنقصوا منها. كاينين يعني وجبات اللي كتزيد في الوزن، اللي كتكون السعرات الحراريه ديالها طالعه باش تزيدنا في الوزن. كاينين يعني كاينه حركات رياضيه
كنزيدوا بها العضلات ديالنا، يعني كيتزادوا في الوزن، مع كذلك مع الوجبات اللي كتكون فيها البروتينات الدهنيات والسكريات. اذا فما نغامروش بحياتنا وما نغامروش بصحتنا على ود اي حاجه كنسمعوها كنمشيو نطبقوها على الذات ديالنا. فهاد المعلومات فهي خاطئه، وكنتمنى يكون هذا الفيديو يعني فهمتوه وفهمتوا الشرح اللي انا قلت لكم. فهاد القويلبات اولا فهاد التحاميل فهي مضاد للالتهاب وماشي زياده في الوزن. البنات كما قلت لكم الزياده في الوزن راه كاين بزاف الادويه اللي تقدري تاخديها باش تزيدك في الوزن. اذا هذا هو الفيديو اللي بغيت نشاركه معكم، كنتمنى يعجبكم. وإلا عجبك الفيديو ما تنسايش وما تبخليش عليا بلايك. وإلا كنتي كتشوفي اول مره القناه اشتركي فضلا وليس امرا. دمتم في رعايه الله والى فيديو مقبل ان شاء الله.